حبايب قلب موموزة عاملين ايه؟ وحشتوني. هتعمل لنا ايه يا موميز؟ النهارده فيديو جديد مكسر الدنيا، الناس كلها اكلت فسيخ الا احنا. ازاي يا موميز تاكل فسيخ انت ما تاكلش فسيخ؟ ده انا موت نفسي، ده احنا مصريين، ده كله كوم والفسيخ كوم، ولسه جايبينه حال. طبعا اكل فسيخ لوحدي لا، يلا عشان نشوف هنوضب ونظبط الدنيا عامله ايه. طبعا جبنا الشيله والشيله وقعت مني، مش قادره اشيلها، ده انا اكلها لوحدي. صلوا على النبي كده ايه. واهم حاجه الليمون، الليمون ده في الاخر. شوف نوضب ايه ولا هو جايب لنا ايه. يا لهوي شالت بصل، انت جايب لنا شالت بصل. فسيخ يعني بطاطس محمر. ازاي يا موميز تاكل فسيخ مع بطاطس؟ طلع ان لازم نحمر كده البطاطس اول حاجه. فسيخ يا موميز وبطاطس، ايوه فسيخ وبطاطس، كل دي راس بصل. ايه ده؟ ايه ده؟ انتوا جايبين ايه؟ كتير قوي. ربي كان كفايه شيله واحده، الشيله وقعت مني مش قادره اشيلها. يا اخواتي انتوا بس مين اللي جايبها؟ نركن البصل كده في جنب. يا لهوي يا لهوي على الجمال. طبعا في ناس بتحب مخلي وياكلوا كده، لا شفت الزبده، شفت الجمال. ده الشيله وقعت مني ومش قادره اشيلها. استنى الله، انت بتحب رنجه يا موميزو مشويه ولا ايه ولا نيه؟ يا لهوي بس الفسيخ ريحته احلى، لو انه ريحته وحشه. بس انا ايه، هما رنجتين وفسيختين بس انا بحبها نيه، بحب كل حاجه نيه الصراحه. نو ازاز انا احبها مشويه تحدق متبقاش مظبوطه معايا، انما انا بحبها ايه، اكلها نيه. يلا بقى كده نمسكه. بصوا انا مش عايزه اجرده اللي هي موميزو. بيبخوا سمنه يا لهوي. يا نهار ابيض والنبي. يا نهار ابيض اللهم صل على النبي. ايه ده؟ استنى بس بجيب اللي بتاع. طبعا ننضف بطن، نشيل دي كله بمنديل باي حاجه كده. الله الله علينا الله. احنا قلم مدينه. شفتوا القلب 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 القلب؟ يا نهار ابيض. شفتوا السمنه عامله ازاي؟ خربي شفتوا السمنه؟ يا نهار ابيض. ايه ده يا موميزو؟ خرب بالك. ونشيل اي حاجه فيه كده، مفيش بقى منديل بقى بلا وجع قلب، بايدينا واديله واديله يا موميزو. الله شفت السلسله الراعي الرسمي، شفت عامل ازاي؟ انا عايزه الحركه دي. تعالي قربي. شفتي؟ يا نهار ابيض. ايه ده يا موميزو؟ طبعا تخليه بقى. الله اوف بالمقص كده والقطع راسها. اوف يا نهار ابيض، يا خراب ابيض. ايه الجمال ده يا وليه؟ ورقه من الكيس دهان اللي احنا جايبينه، طبعا شاريينه مش محدقينه. يا خرابي، من عند احلى واحد في سخان من المصنع نفسه. شوف الشرب ده كده شفت الجمال؟ شفت قلبه عامل ازاي؟ يا قلبي يخرب بيت ابوك على جمالك وحلاوتك. اللهم صل على النبي. انا ما بحبهاش مشويه ولا بحبها اغلى حاجه. بتقولك معلش ناكل المفروض نص عمرها بس ما ناكلش كتير. يا خرابي فلور انت ذاكى فلور، انت فين يا فلور بقى؟ ولا هنلبس كرفس عشان اللي شفتوا البطريخ المرمل؟ يا سنه بيضه. ايه الجمال ده ولا انت البطريق؟ خلاص استني، لازم ان السلسله تتمسك لي. يا سلام. كبيرة كبيرة. الله خلصنا بقى الحاجه بتاعتنا. شفتوا الجمال؟ يا لهوي على الفسيخ يا ولاد، وربنا سايق. شفتوا
سايح بس عامله بصابح كمان. مفيش فسيخ ليه؟ الله مفيش فسيخ ليه؟ خطير. والخس والبصل والرنجه بقى كله والليمون. واديله انت وتعالى كله.